السلام عليكم ورحمة الله حبايب قلبي شباب، شلونكم شلون صحتكم؟ طبعا اليوم جبت لكم مقطع جديد مثل ما قرأتوا بعنوان المقطع، هو فللنا الموارد. طبعا شباب الهجمات ما اسولف لكم، هاك هاي كلها قبل ساعة، ما اقول لكم في الموارد فد شي غلط. نشوف وياكم هاي الهجمة، خطية هذا 1,100,000 1,200,000 إلا وخطية كتبوله فد شي خطية، ولو خاف الصوت يزعجكم، بس شوفوا خطية هذا صار بي المسكين. حتى لا أطول عليكم الهجمة، والمقطع يصير طويل. حبايب قلبي بس اريد اقول لكم شغلة واحدة، قدروا التعب مالنا وقدروا الشغل اللي جان نشتغله، المقاطع الحلوة اللي جان نوصل لكم اياها. طبعا انصح بكل اللي تاونه 9 وحتى اللي تاونه 10 العفو، يستخدم الفالكري. عندي طبعا الفالكري level 1. طبعا مثل ما تشوفون الموارد full ما عدا طبعا الاكسير النفط الاسود. طبعا شباب هاي قدامكم، وشو تحبون نطور؟ والله اني شو اطور؟ طور المينيون؟ لا ما طور المينيون، طور الساحر. ساحر كم يوم؟ 15 ايام. جوبلين 8 ايام. تعال انت يلا، شو تقولون طور الساحر؟ يلا وهاي لعيونكم نطور الساحر و10 ايام. هاي 5 ملايين، هذا واحد خلصنا من عنده. طبعا شباب، بالخزينة عندي يمكن 1,400,000. شو تحبون نطور؟ والله اني جاي اطور بال ارشر تاور. شوف المقطع خاف يخلص. شو اطور؟ طور تسلا جريمة. تعال انت، والله جاي اطورهن 7. حبايب قلبي، وحتى لا انساكم شغلة، طبعا بعد التحديث الجديد الثغرة بعدها مفتوحة نفس الطريقة. هذا الجر المفجر سور هيك، تلغي البيكة، تنطي مجوهرة وحدة، الجيش مالك فل، كل شي ما راح من عندك من الاكسير. حبايب قلبي، طبعا، شوفت لهم هجمة، طبعا موارد حلوة، هجمة وحدة 1,200,000، موارد خرافية. طبعا الساعة 12 بالليل. حبايب قلبي، حتى لا أطول عليكم المقطع، أتمنى تقدرون الدعم، تقدرون التعب العفو، ولو تعبان الساعة 12 بالليل ونعسان حيل وجاي أصور لكم هذا المقطع، قدروا تعبنا. ما راح تخسر شيء إذا تشترك بالقناة، وما راح تخسر شيء إذا تدوس لايك، وما راح تخسر شيء إذا تنشر المقطع حتى تفيد العرب وتفيد العراقيين بصورة أخص، لأن العراقيين مثل ما تعرف، حتى متجر جوجل بلاي ما معترف به، وما ما يعطيك ميزات.